السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه وازاي مصر واهل مصر يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة انا عاملة كيك ايرلندي، ايوه كيك بالطريقة الايرلندية، كيك الحامض او كيك بنكهة الليمون. تعالوا نشوف انا عملت الكيك الايرلندي ازاي. زي بقى ما انا قلتلك النهارده احنا هنعمل كيك على الطريقه الايرلنديه او الكيك الايرلندي. على فكره لكل بلد ليه نوع كيك معين. النهارده احنا اخترنا الكيك الايرلندي. ليه بقى اخترنا الكيك الايرلندي؟ اولا طعمته حلوه او نكهته حلوه، ثانيا هو كيك اقتصادي يعني كل مكوناته ومقاديره من البيت، يعني مش هنشتري اي حاجه من بره البيت. تعالوا نشوف بقى مقاديرنا ايه النهارده عشان نعمل الكيك الايرلندي. انا معايا كوبايه من السكر، قدها بالظبط كوبايه من الدقيق، قدها بالظبط كوبايه من الزبده، وثلاث بيضات. عندي ملحوظه مهمه عن الزبده والبيض، لازم يكون بدرجة حرارة المكان اللي انت واقفة فيه. يعني قبل ما نشتغل بالبيض والزبدة نطلعهم من التلاجة قبلها بنص ساعة. عندي عصير ليمون، عصير الليمون ده عصير ليمونة واحدة بس. بعد ما اخدت عصير الليمونة انا بشرت الليمونة كلها، يعني خدت قشر الليمونة اللي انا عصرتها. ومعايا معلقة من البيكنج باودر ومعايا معلقة من الفانيليا. حاجة هعملها، انا جبت القالب بتاع الكيك بتاعي اللي انت شايفاه ده، الفورمة اللي انا هحط فيها الكيك. دهنته كله بالزبدة، وبعد ما دهنته كله بالزبدة اخدت معلقة من الدقيق كده عشان ابطن بيه القالب بتاعي، وبعد كده حطيته في التلاجة. يعني انا دلوقتي هحطه في التلاجة عقبال ما اعمل خليط الكيك. اول حاجه بقى هنعملها هنا، هنحط كوبايه السكر وعليها كوبايه الزبده عشان نضربهم مع بعض. انا هستعمل المضرب الكهربائي، ولازم تستعملي المضرب الكهربائي عشان تعرفي تضربي السكر بالزبده كويس. ملحوظه برضو مهمه ان الزبده لازم تكون لينه بدرجه حراره المطبخ. انا هنا بضرب بقى السكر مع الزبده كويس قوي لحد ما حبيبات السكر تختفي في الزبدة. زي ما انت شايفة كده لازم حبيبات السكر بتاعتنا تختفي في الزبدة. اهي ابتدت تختفي بقى في الزبدة كده، والزبدة ابتدت تبقى عاملة زي رملي كده اهي. هو ده القوام اللي احنا عايزينه. تعالوا نشوف بقى هنعمل ايه بعد كده. بعد ما ضربت السكر مع الزبدة هنزل بقى بالبيض. اول بيضة حطيتها ومعلقة الفانيليا الصغيرة، وهنضرب البيضة الاولانية مع الخليط لحد ما البيضة تختفي في الخليط بتاعنا. ننزل بالبيضة التانية زي ما انت شايفة كده، وبعدين نرجع نضرب تاني برضو لحد ما البيضة تختفي في الخليط بتاعنا. هتحسي ان الخليط ابتدى يبقى لونه اوف وايت كده وبقى كريمي. هننزل اخر بيضة برضو ونضربها كويس مع الخليط لحد ما البيض يختفي في الخليط بتاعنا. وهوريكم بقى الخليط بتاعنا شكله عامل ازاي. هو ده الشكل، بيبقى خليط زي كريمي كده ولونه اوف وايت زي ما انت شايفه. هنا بقى هنستعمل كل المواد الجافة، كوباية الدقيق ومعلقة البيكنج باودر زي ما انت شايفة كده. وهننخل الدقيق، طبعا احنا متعودين ان احنا ننخل الدقيق، هننخله كويس. دي خطوة مهمة جدا. اي كيك اي معجنات لازم ننخل الدقيق بتاعنا. كده انا نخلت الدقيق، هي كانت كوبايه دقيق كبيره معاها معلقه من البيكنج باودر. خلاص نخلنا الدقيق. هنحط ذره الملح معانا، هنقلب برضو شويه كده بس مش شويه كتير عشان الهواء ما يطلعش من الدقيق. جبنا الخليط بتاع الكيك اللي احنا عملناه. هنحط بقى بشرة الليمون وكمان عصير الليمون، دي بشرة ليمونة واحدة وعصير ليمونة واحدة. وهنحط الدقيق على دفعات، يعني شوية شوية. حطيت شوية من الدقيق وهضربهم برضو بالمضرب لحد ما حبيبات الدقيق تختفي في الخليط بتاع الكيك بتاعي زي ما انت شايفة كده. وارجع تاني احط شوية من الدقيق. انا هحط الدقيق بتاعي على 3 دفعات، شوية شوية. بحط دي الدفعة التانية او شوية التانية. بضربهم كويس في الخليط لحد ما حبيبات الدقيق تختفي. دي اخر دفعة بقى من الدقيق، برضو بضرب كويس كده زي ما انت شايفة لحد ما حبيبات الدقيق تختفي في الخليط بتاعي زي ما انت شايفة كده.
هنا بقى عايزة اوريكي سمك الخليط بتاع الكيك بتاعنا. بصي سمكه سميك شوية، تقيل يعني شوية، مش زي سمك خليط اي كيك. هنا بقى هحط الخليط بتاع الكيك بتاعي زي ما انت شايفة في قالب الكيك اللي انا دهنته بالزبدة وبطنته بمعلقة دقيق. كده خلاص هنحط كل الخليط في القالب بتاع الكيك. بعد كده بظبط بس السطح بتاع الكيكة كده زي ما انت شايفة. هنا بقى هنحط الكيك بتاعنا في الفرن، بس قبل طبعا ما نحطه في الفرن هضربه ضربة كده عشان لو فيه هوا ولا حاجة الهوا يطلع من الكيك. طبعا احنا قبل ما نحط ايدينا في عمايل الكيك احنا كنا مشغلين الفرن على درجة حرارة 180. هندخل الكيك الفرن بقى. الكيك بتاعنا بياخد من 30 ل 45 دقيقة، واول ما يخلص بقى تسوية الكيك هنشوفها. هنا بقى انا طلعت خلاص الكيك من الفرن زي ما انت شايفه كده، ما شاء الله عليه، شكله يشهي وريحته جميله جدا جدا. هنختبره بقى باي خله كده من كل حته. بصي الخله ما شاء الله برضو نظيفه، يبقى الكيك بتاعنا استوى من جوه ومن بره. الكيك بتاعنا اخد 40 دقيقه في الفرن على درجه حراره 180. هنسيب الكيك بقى يهدى شويه، وبعد كده هنقدم الكيك. هنشوف نقدم الكيك ازاي. تعالوا نشوف بقى الكيك بتاعنا النهاردة عامل ازاي. شايفين الكيك ما شاء الله عليه. الكيك شكله يشهي. اللون الذهبي ده فظيع في الكيك، شايفة من كل حتة اهي. وكمان الكيك بتاعنا النهاردة هاشش. الكيك بتاعنا طري، شايفة عامل ازاي ما شاء الله عليه. الكيك بتاعنا ريحته مالية المكان، ريحته مالية البيت، ريحته حلوة جدا جدا جدا. تعالوا نشوف برضو الكيك بتاعنا من جوه. شفناه من بره ما شاء الله عليه، نشوف بقى الكيك بتاعنا من جوه عامل ازاي. هنقطع حتة كيك كده قدامكم. بصي ما شاء الله على الكيكة، مظبوطة جدا. الكيكة طرية، الكيكة هشة. الكيكة يعني كيكة. شكلها تحفة ما شاء الله عليها. بصي عاملة ازاي، شايفة؟ طرية جدا وهشة، وكمان ريحتها تحفة. حقيقي حقيقي ريحتها جميلة قوي. كيك الحامض او كيك على الطريقة الايرلندية. كده بقى نبقى خلصنا الفيديو بتاعنا النهاردة، وعملت لكم كيك على الطريقة الايرلندية او الكيك الحامض او كيك الليمون. المهم ان هو كيك سهل بسيط اقتصادي، مكوناته ومقاديره في كل بيت. ان شاء الله باذن الله الفيديو يكون عجبك النهاردة. ولو الفيديو بقى عجبك عايزة شير، لايكات، سبسكرايب والجرس. اوعي تنسي الجرس، اهم حاجة الجرس. واستنوني في فيديو جديد. كانت معاكم هبة ابراهيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.